أناشد جميع المؤثرين والفاعلين في المواقع التواصل الاجتماعي باش يكتفوا من المجهودات ديالهم بفضح النظام الفاشل اللي كيشن حملة كبيرة ضدنا، وكيحاول باش يحضر جميع الفيديوهات ديالنا والحسابات ديالنا على اي مواطن مغربي كيتكلم على قضية الصحراء. راه حنا كنضربوهم في الخزينة ديالهم وتنخليهم يخسروا اموال كثيرة، لانهم كيخلصوا ادارة التيك توك وكيحاولوا باش يجندوا الشعب ديالهم، وكيجندوا الناس اللي في التيك توك وكيعطيو اموال كثيرة باش كيوقفوا لنا الحسابات ديالنا. لهذا اناشدكم باش تكثروا بالمجهودات وتحاولوا تفضحوا هذا النظام الفاشل بالاعمال ديالو وبالخبث ديالو وبالاكاذيب ديالهم. واصلوا وما توقفوش، وحاولوا جميع المتبعين باش تبارطاجيو وتلايكيو المؤثرين وتساعدونا باش ما يوقفوش الحسابات ديالنا في هاد الفترة هذه اللي حنا محتاجين. البلد ديالنا محتاج ليكم ومحتاج للشعب ديالو باش تتضامن معنا ضد هذا النظام الفاشل. donc الله يخليكم، راه حنا ما كنربحوا والو من هاد التيك توك، ولكن كندافعوا على القضية ديالنا وكندافعوا على الوطن ديالنا وكندافعوا عن الشعب ديالنا. ما توقفوش وحاولوا تبارطاجيو، وحاولوا اي واحد ما يردش على التعاليق ديالهم ديال الشعب ديالهم، ما تردوش على التعاليق ديالهم. اي واحد صيفط لكم تعليق سينياليوه، لانهم راهما كيسينياليونا بزاف وكيوقفوا لينا الحسابات ديالنا.